السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا المستجدات اللي كاينين في BLS الرباط، وشنو الجديد وشنو زادوا وشنو شي حاجة مزيانه ولا لا. هادشي غادي نشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله. اول حاجة غادي ندخلوا للموقع ديال BLS الرباط. كيف ما كنلاحظوا هذا هو الموقع ديال BLS. غنختاروا الرباط، هيا غنختاروا بعدا اللغة، نديروا الفرنسية ومن بعد نديروا الرباط. كيف ما كنلاحظوا الجديد اللي كاين ابتداء من 24 فبراير، يعني بعد 4 أيام، أي واحد عنده فيزا فيها عام أو عام وشوية، يعني غيكون من حقه يمشي يدفع في BLS من الاثنين حتى الخميس، من 9 حتى 11، من 9 حتى 11. خاص تكون عندك الفيزا فيها أكثر من عام في آخر 4 سنوات، يعني من 2021 لدابا تكون فايت شي مرة خديتي فيزا فيها أكثر من عام. إلا كان عندك هاد الشرط غتمشي نهار الاثنين، ما بين الاثنين حتى الخميس وغتدفع. راه ماشي اي واحد غيمشي غيدفع، راه دوك الاوائل، حيت راه كاينه واحد النسبة اسبوعية. ديك النسبة الاسبوعية الا تسالات صافي راه غيقولك سير حتى الاسبوع المقبل عاوتاني وغتدفع، ما دفعتيش عاوتاني تسالات النسبة غتمشي حتى الاسبوع الاخر. وبالنسبة اللي كانت عنده فيزا فيها اكثر من 3 سنين او 4 سنين، يعني اكثر من 3 سنين، راه كل جمعه من 8 ل 10، هادي خلاص راه كنديرينها بشحال هادي. وبالنسبة اللي عنده فيزا فيها عامين أو عامين وشوية، يعني ما بين عامين و3 سنين، راه حتى هي تقريبا كيمشي، ماشي تقريبا، تيمشي ما بين الاثنين والخميس، ما بين 9 و 11، حتى هي راه كاينة نسبة أسبوعية. هادي خلاص راه كانت من شحال هادي، ماشي دابا، يعني من قبل. دابا الجديد اللي كاين هي هاد الأولى ديال الأسبوع ديال السنة، يعني ديال اللي عنده فيزا فيها أكثر من عام، ابتداء من 24 في الشهر، يعني ابتداء من الأسبوع المقبل من الاثنين، اليوم الخميس، يعني ابتداء من الاثنين ممكن يمشي ما بين الاثنين والخميس. ومن الأحسن يمشي الإنسان يوم الاثنين أو الثلاثاء باش ما تسالاش النسبة الأسبوعية. وهذا الشيء كنظن غادي يخلي يعني الموقع يعني يولي خفيف شي شوية نهار السبت مع 10، بالنسبة اللي بغا ياخد rendez-vous ديال الفيزا أول مرة، أو اللي عنده فيزا تقل من عام، يعني تنظن غيكون الموقع شي شوية أقل، وتا الضغط غيبدا كينقص شي شوية، ماشي بحال الأول. يعني بزاف الناس عندهم فيزا فيها أكثر من عام وكانوا تا هما كيحاولوا ياخدوا الموعد وما كيشدوش، يعني تيكون تا هما كيزيدوا الضغط ديالهم على الموقع. ايوا نتمناو التوفيق للجميع، وكل واحد ياخد الموعد بدون يعني سمسار وبدون يعني عرقلة، والله يسهل الأمور للجميع.